السلام عليكم. اليوم نروحوا للولاية تاع جلفة لنقف على الاشغال تاع الثانوية اللي راهي قيد الاشغال واللي بطراز يعتبر مقبول. اذا هذه هي اشغال تاع الثانوية الجديدة اللي راهي قيد الاشغال بولاية جلفه، ببلديه افلو بولاية جلفه. اذا اترككم تتابعون والسلام عليكم.